Bonjour عسلامة مرحبا، اليوم باش نبداو مع بعضنا les tutoriels de l'Illustrator. Donc on va commencer aujourd'hui par par les premiers tutoriels. باش نشوفوا مع بعضنا شنو هما les techniques اللي موجودين في الإليستراتور اللي يسهلوا لي برشا الخدمة. On va commencer par le cours de Pathfinder. Donc c'est quoi le Pathfinder? Le Pathfinder c'est la technique utilisée pour pour créer des nouveaux formes à partir des formes اللي موجودين عندنا. Donc à partir de formes كيما le rectangle, le cercle, etc. ou l'étoile كيما نجم نعمل كليك هوني je peux créer n'importe quel type de forme جديدة. Fusion باش نلقاو الباشوار باش نلقاو الفيزيون باش نلقاو الدوكوب aussi le contour et à la fin et le soustraction avant et arrière. نشوفوا كيفاش كل حاجة تخدم فيهم. كيما قاعدين نشوفوا هوني عندي في الكور des exemples. Donc à chaque fois باش نقعد نعاود معاكم les exemples pour avoir كيفاش اني نجم نخدم. اول حاجة باش نمشي نرسم ناخذ le type de rectangle باش نرسم deux rectangles. باش نرسم rectangle الاول. Donc je vais mettre le rectangle نتاعي ديما هوني في l'angle de propriété هوني تنجم تحط الكولور اللي تحب عليه. Donc par défaut حطيته par exemple en bleu. توا شنو باش نعمل باش نرجع outil de sélection هذيا موجودة في الإليستراتور. كيما تعرفوا tout ce qui est مع logiciel Adobe عندنا ديما البار دوتي البار دو كنترول et البار دو بروبريتي دي كالك هوني عندنا لي كالك نتاعنا في الإليستراتور بارابور الفوتوشوب يخدم كالك في وسطو دي تاش c'est-à-dire هي c'est le même principe mais juste يتحطوا الكلهم في وسط كالك sous forme des tâches. Donc وعندنا البروبريتي هوني البروبريتي que soit taille والا que soit l'aspect في les couleurs ou le contour ou l'opacité etc. Donc يعني هوني رسمت rectangle باش ناخذ منه كوبي في الإليستراتور CTRL C CTRL V خديت كوبي جديدة. Donc par défaut je veux faire rotation donc نعمل كليك عليها هكايا juste ناخذ دوب ما يجيني هذيا نتاع السيركيلاسيون نتاع الروتاسيون باردون ديريكتومون ندور اني لوبجي نتاعي باش نحطوه من الفوق باغ اكزومبل باش نصغر فيه شويه نجم اني نتحكم في لي بوين نتاعي avec l'outil de sélection direct. احنا كيما قلنا في الإليستراتور c'est un logiciel de vectorisation dans lequel يخدم sous forme de vecteur. Donc الريكتانجل نتاعو ياخذ sous forme de rectangle des vecteurs. Donc باش ناخذ l'outil de sélection direct نعمل دوبل كليك على البوان هذيا ونجبدها لهنا. دونك تولي تتحكم في البوانات نتاع الريكتانجل نتاعك كيف دوبل كليك ونحط البوان لهنا دوبل كليك باش نحط البوان لهنا. دونك دوبل كليك جوست باش نعمل معاكم فورم كيما تعرفوها جوست نحب نقلب البوانات هكا او فور ا ميزور نفهموا بعضنا quelles sont les techniques اللي موجودين et les outils اللي نجم نستعملهم في الإليستراتور. دونك شنو باش نعمل توا حطيت لي دو ريكتانجل فوق بعضهم دونك توا باش نسيليكسيونيه من زوز يا نعمل سيليكسيونيه هكا يا الا نعمل سيليكسيون للريكتانجل الاول نقعد نازل على شيفت ونمشي للريكتانجل نيميرو 2 هكايا سيليكسيونيتهم زوز. اول حاجه باش نستعملها هي المود دو لا فورم ريونيون. شنو تعمل لي ريونيون هذه تعمل لي ريونيون لي دو فورم دو تال سورت باش يوليو لي فورم برك. دونك باغ ديفو هاك كيما قاعدين نشوفوا ترسم لي الفورم هذه الفورم نتاع لا ريونيون نتاعي. دونك نجم نعمل بها لا كرياسيون دو نيمبورت كال فورم دونك ننقص فيها. دونك توا باش نتعداو tout ce qui est soustraction. La soustraction par exemple باش نجي هوني كليك droit هوني في l'outil باش نلقى l'outil des rectangles, des ellipses, polygones, étoiles etc. دونك باش ناخذ l'outil d'ellipse باش نرسم double cercle. Je vais vider le fond باش نمشي نفيدي الفون c'est-à-dire نجي هوني sans fond et je vais mettre contour باش نحطو en noir. دونك تنجم تتحكم في التايت كونتور نتاعك. دونك par exemple حطيتو كعتمرين d'accord annuler كيف العادة باش ناخذ كنترول سي كنترول في. دونك باغ ديفو نحب ناخذ جوست البارتي هذيا نتاع الهلال باش ناخذها اني باغ اكزومبل الزود. دونك باغ ديفو دونك باش نسيليكسيوني هذا نقعد نازل على شيفت نسيليكسيوني من بعد وباش نختار لا سوستراكسيون. فوالا كيما قاعدين نشوفوا رسمت شكل جديد ابارتيغ دو دو فورم دي زيكليبس نتاعي. هذه بالنسبة للسوستراكسيون. الانترسيكسيون سوبوزون نحب نرسم فeuille ورقة. دونك باغ ديفو باش ناخذ l'outil d'Eclipse باش نرسم دوبل سيركل كالعادة كنترول سي كنترول في. دونك باغ ديفو باش نحطها في الفورم تاع الورقة خاطر سوستراكسيون هو الانترسيكسيون باردون هي الانترسيكسيون هي الحاجات اللي تلاقاو فيها لي دو سيركل هذيا باش ياخذها كوم فورم. دونك
نقعد نازل على shift directement sélectionner مزوز وناخذ الفورم دو intersection. par défaut l'intersection تعطيني أي حاجة intersection بيناتهم، يولي عندي فورم جديد. donc par défaut نجم الفورم هذيكا نعطيها vert par exemple، فهمنا، ونحيلها الكونتور تولي لي هو فاي نجم نستعملها، خاطر تو سكي فاكتوريزاسيون نجم نستعمل كيف هوني par exemple نجم نعطي فون للهلال متاعي. donc par défaut نجم نحيلو الكونتور aussi. فوالا par défaut نجم نستعملها اني par exemple نجم ناخذ لوتي نتاع التري ونرسم جوست داك التري اللي في الوسط هذاك تاع الورقة باش نكمل كيما قاعدين تشوفوا نتوما هوني، ديما يكون الكونتور نتاعو نوار. فوالا كيف باش نزيد نرسم كيلكو باردون جوست باش نرسم فيه كيلكو تري. فوالا كيما قاعدين تشوفوا تنجموا ترسموا حتى اكثر، يعني باش نرسم تري واحد اخر دونك جوست باش ترسم تحصل على دي فورم جدد. دونك تعرف نتعداو باش نرسمو تو سكي الاكسكلوزيون. الاكسكلوزيون هو انه يعمل انترسيكسيون ما بين لي كوتي اللي من برا مش اللي من الداخل. دونك باغ ديفو حاجتي بدو حاجتي باش بور غاردي جوست الفورم هذي والفورم هذي. دونك جو في utiliser l'exclusion. donc par défaut كالعادة il faut sélectionner les deux objets sinon ما تخدملكش الباثفايندر. donc par défaut باش نستعمل l'exclusion والا نجم نعمل alt clic pour créer une forme composée. donc par défaut تك نمشي نعطيها couleur شوفوا اللي باش يتلونوا seulement اللي les deux côtés خاطر ولات عندي deux formes لاصقين في بعضهم كيما هذي. داكوغ توا عملنا les quatre formes اللي موجودين عندنا الريونيون et la soustraction et l'intersection et l'exclusion. donc هذوما بالنسبة للمود دو فورم. بالنسبة للباثفاندر توا شنو نلقاو فيه؟ باش نلقاو فيه تو سكي ديفيزيون الباشوار الفيزيون اكسيتيرا. باش نشوفو مع بعضنا سي سون دي زوتر ميثود اللي نجم نصنع بيهم دو نوفو فورم. donc par défaut par exemple باش ناخذ l'outil d'éclipse كليك دروات على l'outil ناخذ l'outil d'éclipse باش نرسم les trois par exemple هذي باش نرسمها أكبر منهم وهذي باش نرسمها صغيرة كيما الأخرى. donc par défaut نحب نعمل شكل اني ديفيرون على الآخرين. donc par défaut فوالا شنو باش نعمل؟ باش ناخذ سيركل واحدة أخرى من اللوطة. شوف vous allez voir la division كيفاش نخدموها بالضبط. donc par défaut نحب نقصها هكايا نجم نقصها avec des rectangles comme je veux. donc هوني باش نسيليكسيونيهم الكل مع بعضهم. نحب نحطلهم couleur de bleu. نحب نفس البلو هذايا ناخذ كالعادة عندي البيبات تك donc pardon donc si je le sélectionner ناخذ البيبات نمشي على البلو نحطو على البلو par défaut يولي لي كيف. donc شنو باش نعمل توا؟ أول حاجة je vais l'associer كليك droite على لي زوبجي اللي عملتهم associer والا نقولها regrouper. donc associer donc ولات لي associer باش نمشي للباثفاندر نقولو division. شنو عمل هو كعملتو division؟ ولا قسم لي فاكتور اللي وين فما انترسيكسيون تاع البوان تولي فاكتور معين. donc باش ناخذ لوتي دي سيليكسيون ديريكت اللي هي لوتي كي سيليكسيون لي فاكتور. donc par défaut كما تشوفوا خديتها ولات لي بوان. توا نجم نمشي نفسخ لي بوانات الزايدين. donc par défaut فوالا أي حاجة زايدة نجم نفسخ. voilà كما قاعدين نشوفوا l'outil de division il permet de diviser tout ce qui est les vecteurs نتاعي. معناها أي حاجة رسمتها أني تنجم من بعد ناخذها par défaut sous forme de par exemple كيما رسمتوني الشكل نتاعنا etc. donc توا باش نتعداو للباثفايندر الثانية هي الباشوار اللي تعمل لي intersection والا connexion والا réunion les deux معناها فورم اللي عندي. donc باش نرسم rectangle عادي باش ناخذ من بعد لوتي ديكليبس نبدل على السيستم هذاك باش ناخذ لوتي ديكليبس باغ اكزومبل هو نحب نراجع هذايا الكل فورم واحدة ما عادش يقعدوا لي دو فورم سيركل و rectangle يسحقوها برشا في توسكي باكاجينغ اكسيتيرا باش نعمل اني باكاجينغ. donc par défaut باش ناخذ اور كولور اورانجي باغ اكزومبل. توا شنو باش نعملو؟ باش نمشي نقولو الباشوار كليكي سور لو باشوار
دونك باغ ديفو كيما قاعدين تشوفوا ولات لي شكل كامل، ولات لي دخلت لي في وسط السيركل، دخلت في وسط الريكتانجل. حتى وكان نحب اني نحي سيركل باش نلقى لسباس ستادير تفسخ لي من السيركل. دونك نجم نستعملها لي زوتي هذوما، لي تكنيك هذوما في الإليستراتور، نجم نستعملهم في أي حاجة باش نخدمها، que ce soit les affiches, que ce soit les cartes visites, que ce soit les logos, etc. pour créer de formes convenables معناها الثيم اللي تحب تعملو انت. دونك توا باش نتعداو ل tout ce qui est fusion. نعملو حاجة fusion اللي هي تعمل لي réunion les deux objets اللي باش نعملهم. دونك par défaut باش ناخذ rectangle واحد آخر par exemple. دونك par défaut نحب نعمل fusion للشكل هذايا باش يوليو لي لو دو في نفس الفورم. دونك par défaut نسيليكسيوني من الزوز ونمشي نعمل لهم fusionner. دونك كيما قاعدين تشوفوا ولات عندي شكل كامل بالفيزيون نتاعي. دونك par défaut باش نصغرو هوني. Voilà. توا on va voir les deux coupes. شو معناها deux coupes? C'est-à-dire il va découper la partie d'intersection بينات les deux rectangles par exemple عندي هون. دونك باش نبدل الكولور. دونك باش نرجعو تي سيليكسيون باش ناخذ سيليكسيون الزوز، ومن بعد باغ ديفو باش ناخذلهم باغ اكزومبل غري الزوز باش نتحصل جوست على المربع هذاك اهو الانترسيكسيون بيناتها. il va faire le découpe نتاعنا باش يقصو. دونك باغ ديفو كيما قاعدين نشوفوا فوالا ياخذ لي دو كوب ومام طون ياخذ لي الكونتور نتاعو. دونك وقت نحب نبدل اني كولور دو كوب لازمني نرجع اوتي دو سيليكسيون، نعمل له سيليكسيون، وقتها نبدل الكولور كيما نحب اني كيما سيلون لي كولور اللي موجودين عندي الكل. دونك باغ ديفو فوالا. دونك باش نحطو هوني تحت الدو كوب. توا il reste le contour et les soustractions avant arrière. Le contour il va garder le contour نتاع les formes اللي باش نرسمهم اني الكل. دونك كيما قاعدين نشوفو باش نزيد نرسم ريكتانجل هكايا. سيليكسيوني من الزوز avec shift، نبقى نازل على shift سيليكسيوني الزوز باش نقولو اعطيني جوست الكونتور. دونك il va me donner seulement le contour des formes. هذه بالنسبة للباثفاندر. بالنسبة للكونتور في الباثفاندر دونك par défaut pardon je vais glisser ça. Il reste seulement la soustraction dans laquelle il va donner juste la partie arrière نتاع l'intersection نتاع les deux rectangles par défaut. دونك كما غادي نشوفوا هوني رسمت لي دو ريكتانجل نتاعي، خلينا نعطيهم دو كولور. فوالا شيفت ثاني شيفت. دونك هوني باش نعطيه كولور فيغ وباش نحيلو الكونتور. دونك باغ ديفو شنو باش نعملو سيليكسيوني زوز باش نمشي سوستراكسيون افون اريير. فوالا كيما تشوفوا ولات لي جوست الغاردي البارتي اللي داريير نتاع لي دو فورم نتاعي. دونك اللي الريكتانجل اللي ملتالي دونك هو اللي ياخذلو الكولور نتاعو، نجم نحطو كيما نحبين اي كولور حابين. دونك هذا بالنسبه للباثفاندر. دونك هذا بالنسبه للتوتوريال نيميرو 1 pour avoir quelles sont les techniques de pathfinder. تابعوني شوفوا في التوتوريال الثاني كيفاش نخدم بالoutil de plume pour dessiner des vecteurs. Et à la prochaine. بسلامة.